السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الجزء غادي نشوفو provision pour dépréciation des créances. كيف ما معروف أي entreprise إلا وكيكون عندها بعض المشاكل مع بعض لي كليون ديالها، وهذا الشيء راجع لعدة أسباب غادي نشوفوهم. فاش لونتربريز كتشوف أنه هناك احتمالية ديال واحد الكليون ما غاديش يخلصها أو لا نكرها أو أي مشكل ممكن يوقع مع الكليون ويسبب واحد البيرت لونتربريز، وهنا لازم لونتربريز تاخد بعين الاعتبار هاد لا بيرت اللي هي بروبابل. اولا نتعرفوا على الانواع ديال لي كليون مع من كتعامل لونتربريز. النوع الاول هما لي كليون سولفابل اولا اللي كنسميوهم بلي كليون اوردينير، وهما لي كليون العاديين اللي كيشريو وكيخلصوا في الوقت وما عندنا معاهم اي مشكل، وهادو هما لي كليون او لا كاتيجوري اللي هي مزيانه. الصنف الثاني هما لي كليون دو تو، وعندنا لي كليون لي تي جي. بالنسبه لي كليون دو تو هما لي كليون اللي شاكين ما غاديش يخلصونا، مثلا عارفين واحد لونتربريز اللي هي كليون بالنسبه لنا كدوز من ازمات ماليه، مهم عندها مشاكل وحنا شاكين ما غاديش يردوا لينا داكشي اللي كنسالوهم. وبالنسبه لي كليون لي تي جي هما لي كليون اللي عندنا معاهم نزاع، مثلا نكرونا باللي بعنا ليهم او لا كيتهربوا يخلصونا، المهم عندنا معاهم واحد النزاع وممكن النزاع ديالنا وصل للمحكمه. هادو هما اللي كنسميوهم بالكليون ليتيجيو. والصنف الثالث او لا الصنف الرابع هما لي كليون انسولفابل، يعني لي كليون ما بقاتش في الاستطاعه ديالهم يخلصونا. مثلا الكليون كان سولفابل وكيخلصنا بشكل عادي، لكن واحد النهار شعلات العافيه في لونتربريز ديالو وما بقاتش عنده الامكانيه والقدره انه يرد لينا داكشي اللي كنسالوه، او لا لونتربريز ديالو دارت افلاس، المهم وقع عنده واحد المشكل اللي خلاه ما بقاش قادر في الاستطاعه ديالو يخلصنا ويرد لينا داكشي اللي كنسالوه. هنايا كيولي كليون انسولفابل. اذا لحد الان تعرفنا باللي لونتربريز كيكون عندها 4 ديال الانواع ديال لي كليون. النوع الاول هما لي كليون سولفابل يعني العاديين، لي كليون دو تو هما لي كليون اللي شاكين ما غاديش يردوا لينا فلوسنا، لي كليون لي تي جي هما اللي عندنا معاهم واحد النزاع، لي كليون انسولفابل يعني ما بقاتش في الاستطاعه ديالهم نهائيا انهم يردوا لينا يعني فلوسنا اللي كنسالوهم. دابا غادي نشوفو كيفاش واحد الكليون كيوصل لمرحله انه يولي كليون انسولفابل. عندنا جوج ديال الحالات، يا اما الكليون كيكون سولفابل يعني كان كياخذ من عندنا لا مارشانديز ديالنا او لا لي سيرفيس ديالنا وكيخلصنا بشكل عادي، ومن بعد وقع ليه مشكل ما بقاتش عنده القدره يخلصنا وكيولي كليون انسولفابل. او لا الحاله الثانيه هي كان واحد الكليون ليتيجيو يعني عندنا معاه واحد النزاع وممكن اننا وصلنا للمحكمه، ومن بعد ولا كليون انسولفابل اللي ما عندوش قدره انه يخلصنا. دونك هادو هما الحالات ديال لي كليون اللي كيكونوا عندنا، وغادي نشوفوا كل حاله بليكزيرسيس ديالها وكيفاش كنديروا لونغيسترومون ديال كل حاله، ونعرفوا كيفاش كنحسبوا البروفيزيون بالنسبه لي كريونس. والقاعده باش كنحسبوا البروفيزيون بالنسبه لي كريونس كتكون على هذا الشكل اللي خاصنا انكم يعني تضبطوها وتعقلوا عليها مزيان، انه البروفيزيون كتساوي الكريونس تي تي سي مقسومة على 1.20 مضروبة في لو طو دو ديبريسياسيون. وعلاش قلنا لو طو دو ديبريسياسيون؟ لأنه عامة كنقولوا الكليون ما غاديش يرد لينا 20% مثلا، أو لا غادي يرد لينا فقط 70% و 30% ما غاديش يردها لينا. دونك على العموم في التمارين كتعطانا واحد لو طو دو ديبريسياسيون. نشوفو دابا بالنسبه لكل حاله كيفاش كنديرو لا كونطابيليزاسيون.
بالنسبه لي كليون سولفابل يعني لي كليون اللي كيخلصونا بشكل عادي فما كنديروش اي اكريتور، يعني لي زيكريتور دانفونتير. علاش كنهضر؟ يعني لاش كيدير لاشا دو مارشانديز، حنا كنديروا ليه الفونت دو مارشانديز مثلا، كنديروا لونغيسترومون بشكل عادي. بالنسبه للكليون سولفابل، لي كليون سولفابل ما عندنا معاهم حتى شي مشكل. بالنسبه لي كليون دو تو، هادو هما اللي كيكون عندنا معاهم مشاكل او لا اللي نقولوا كنديروا ليهم لي زيكريتور اللي هما خاصين بهم. لي كليون دو تو بالنسبه مثلا شرا من عندنا واحد لا مارشانديز مثلا في 25 في الشهر 8 ان، فغادي نديرو في الكريدي فونت دو مارشانديز بالنيميرو دو كونت 71 11 وبالمونطون اور تاكس، وغادي نديرو كذلك ايطا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55 والمونطون غيكون هو تي فيا، وفي الدي بي غادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونت 34 24. يعني هنايا فاش كيكون عندنا الكليون اللي بشكل عادي، وفي اللي بيلي طبعا راه كنديروا لا فاكتور. يعني هاد ليكريتور هادي عاديه كما معروفه، يعني كديروها. ومن بعد يعني فاش كيولي عندنا هاد الكليون دو تو شنو كنديروا؟ يعني في لو 31 12 ان، يعني في لي طرافو دانفونتير بالنسبه للكريدي كنديروا كليون بالنيميرو دو كونت 34 21 وبالمونطون ديال الكريونس تي تي سي، وفي الدي بي كنديروا كليون دو تو و لي تي جي بالنيميرو دو كونت 34 24 والمونطون كريونس تي تي سي، وبالنسبه لي بيلي كنديروا روكلاسمون دو كليون. اذا خاصكم تعقلوا باللي بالنسبه لي كليون دو تو كتكون عندنا ليكريتور اللي هي يعني العاديه فاش بعنا ليه لا مارشانديز ديالنا، وكان المونطون اور تاكس ولا تي فيا، يعني والكليون هنايا درنا الكريونس تي تي سي. من بعد فاش عرفنا بانه هاد الكليون هذا ما بقاش كليون اللي هو اوردينير ولا كليون دو تو، كنوليو كنردو هاد الكليون هنايا اللي عندنا في الدي بي كنردوه للكريدي بنفس المونطون كريونس تي تي سي كريونس تي تي سي، وفي الدي بي كنديرو كليون دو تو و لي تي جي كذلك كريونس تي تي سي، وفي اللي بيلي كنديرو روكلاسمون دو كليون. بالنسبه للنوع الاخر هما لي كليون انسولفابل. بالنسبه للكليون انسولفابل عندنا فيهم جوج ديال الانواع. عندنا كليون اوردينير ديفوني انسولفابل، يعني الكليون فاش كيكون عادي كنا كنبيعوا ليه وكيشري من عندنا وكيخلصنا في الوقت، يعني ما عندنا معاه حتى شي مشكل، لكن رجع ولا في لا كاتيجوري ديال لي كليون اللي هما انسولفابل اللي ما عندهمش قدره انهم يردوا لنا الامور اللي كنسالوهم. اذا هنايا ليكريتور اللي كنديرو في لو 31 12 ان. بالنسبه للكريدي كنديرو كليون بالنيميرو دو كونت 34 21 وفي المونطون كنديرو كريونس تي تي سي، وفي الدي بي كنديرو كريونس ديفوني ايروكوفرابل بالنيميرو دو كونت 65 85 وبالمونطون ديال البيرت اور تاكس، وكنديرو كذلك ايطا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55 وبالمونطون ديال لا تي فيا، وفي اللي بيلي كنديرو سويفون ايطا دي كريونس، وغادي نشوفو طابلو كيفاش كنديرو يعني السويفي ديال هاد ليطا دي كريونس. هذا بالنسبه للنوع الاول اللي هو كليون اوردينير ولا كليون انسولفابل. النوع الثاني في لي كليون انسولفابل هما لي كليون دو تو اللي ولاو كليون انسولفابل، يعني واحد الكليون اللي كنا شاكين فيه من قبل، كانوا عندنا شكوك غادي يرد لينا فلوسنا ما غاديش يردهم لينا، غيرد لينا مثلا 70% لا يقدر يرد لينا 10%، دونك كنا شاكين في هذا الكليون هذا. لكن من بعد صافي تاكدنا وتحققنا على انه هذا الكليون هذا ما بقاش في لا كاتيجوري ديال لي كليون دو تو، وانما ولا كليون انسولفابل، يعني ما بقاتش عنده قدره انه يرد لينا فلوسنا. دونك بالنسبه ليكريتور كونطابل ديالو كيفاش كنديرو كذلك بالنسبه لو 31 12. بالنسبه للكريدي كنديرو كليون دو تو او لي تي جي بالنيميرو دو كونت 34 24 وبالمونطون ديال كريونس تي تي سي، وبالنسبه للدي بي كنديرو بيرت سور كريونس ايروكوفرابل بالنيميرو دو كونت 61 82 وبالمونطون ديال بيرت اور تاكس، وكنزيدو
TVA كذلك étant TVA facturé بالنيميرو دو كونت 4455 وبالمونطون ديال لا TVA. وبالنسبة لي بيلي كنديرو suivant étant دي créances. ولازم انه فاش نديرو هاد ليكريتور هذا ما ننساوش نديرو لانولاسيون ديال لا بروفيزيون اللي كنا درناها من قبل. يعني خصنا نديرو ليها لانولاسيون لانها ما بقاتش عندها حتى شي فائده، لانه هاد الكليون هذا صافي ولا انسولفابل. تاكدنا وتيقنا بلي ما غاديش يرد لينا فلوسنا، ضعنا في دوك الفلوس اللي كنا كنسالوه. دونك بالنسبه ك ملخص بسيط لهاد الحاله ديال لي كليون سولفابل، غادي تردوا البال واش كان عندك الكليون ديالك اوردينير ولا انسولفابل، او لا الكليون كان عندك دو تو كنتي شاك فيه من قبل ولا انسولفابل. دونك هاد الاشارات هادو باش غادي تعرف انت واش كليون اوردينير من قبل او لا كليون دو تو، فهو كيقولها لك في ليكزيرسيس. يعني في ليكزيرسيس ديالك كتكون عارف، كيعطيك واحد المعلومه كتعرف الكليون ديالك واش هو اوردينير في الاول او لا دو تو، ومن بعد طبعا يعني رجع انسولفابل. نشوفوا اكزيرسيس باش نطبقوا هاد الامور هادو كلهم ويوليو واضحين، يعني الطريقه باش كنخدموا لي زيكزيرسيس. قالوا لنا لا سيتوياسيون دي كريونس بور لونتربريز المقاول اي لا سويفونت. دونك غادي يعطيونا لا سيتوياسيون ديال لي كريونس ديال هاد لونتربريز هادي في لو 31 12 ان. عطينا بالنسبه لي كليون عندنا مجموعه ديال لي كليون، عندنا كمال رشيد مراد وحمزه وحسين. هادو كنعتبروهم انهم لي كليون ديال لونتربريز ديالنا. ولي كريونس تي تي سي يعني كل كليون شحال كان سالوه. بالنسبه لكمال 12000 درهم، رشيد 15000 درهم، مراد 18000 درهم اكسيتيرا. دونك كل كليون كنحددوا ليه الكريونس ديالو تي تي سي. وكنديروا بالنسبه لا سيتوياسيون دي كريونس، يعني بالنسبه لهذا الطابلو هذا اللي لوبجيكتيف ديالو انه يلخص لينا ليطا ديال لي كليون ديالنا بشكل اللي هو مفهوم وبسيط. وكنديروا بروفيزيون او 31 12 ان، انه كل كليون شحال البورسونتاج او ليستيماسيون ديال البروفيزيون اللي درنا لكل كليون. بالنسبه لكمال 30%، بالنسبه لرشيد 40% ديال البروفيزيون، بالنسبه لمراد 20% اللي كتمثل لينا البروفيزيون. وكنديروا لو ريغلومون اون ان بلس 1. دونك كل كليون شحال خلصنا في ان بلس 1، يعني شحال رد لينا ديال الفلوس اللي كنسالوه. بالنسبه للكليون الاول اللي هو كمال رد لينا 6000 درهم، رشيد رد لينا 7500 درهم، مراد رد لينا 10000 درهم. وكيكون عندنا لي زوبسيرفاسيون او 31 12 ان بلس 1. بالنسبه للكمال قالوا لنا يعني هاد لي زوبسيرفاسيون بالنسبه ل 31 12 ان بلس 1 نردوا البال مزيان. قالوا لنا بالنسبه للكمال بورتي لا بروفيزيون ا 80%، يعني لا بروفيزيون ديالو ولات 80%. بالنسبه لرشيد غاموني لا بروفيزيون ا 20% دو سولد. خاصنا هاد لي فراز هادو نردوا ليهم البال مزيان ونفهموهم. بالنسبه لمراد قالوا لنا بور سولد، يعني صافي خلص لينا 10000 درهم وما غاديش يرد. يعني بحال شي واحد دابا ملي كتكون كتسالو مثلا، باش نوضحها، كتسالو مثلا 200 درهم وكتقول ليه دائما رد ليا فلوسي، هو صافي طيبك على ديك 200 درهم ما بغاش يردها لك. واحد النهار مثلا عطاك 50 درهم، صافي شديتي من عنده ديك 50 درهم وقلتي ليه صافي فوتني صافي ديك. يعني هكا هذا هو المعنى ديال بور سولد، يعني كتشد من عنده ديك 50 درهم وكتقول ليه صافي عطيني اتساع ديك 200 درهم ما بقيتش كنسالها لك، خديتي من عنده 50 درهم صافي. يعني بالنسبه لمراد حتى هو لا ميم شوز، كتسالو لونتربريز 18000 درهم ولكن هو عطاها 10000 درهم صافي، يعني بور سولد، يعني ما غاديش يعطيها مازال شي حاجه. يعني المثال اللي قلت لكم ديال 200 درهم و50 درهم، يعني باش نوضحوا الامور كيفاش كيطراو هاد الامور في لي زونتربريز. بالنسبه لحمزه قالوا لنا اون بونس ريكوبيري 60% دو لا كريونس. وهنا بغيتكم تردوا البال مزيان انه بحال هاد، يعني فاش كيعطيك بحال هكا اون بونس ريكوبيري 60% دو لا كريونس، هنايا شنو المعنى ديال هاد لا فراز هادي؟ قالوا لنا كان يعني
كنتوقعوا غادي يرد لينا هاد الكليون حمزه 60% ديال الكريونس. يعني هنايا حنا ديريكتومون خاصنا نفهموا بلي البروفيزيون اللي غادي نديرو هي 40%. والله يخليكم حاولوا انكم ما تسرعوش بحال هاد الامور هادو، حيت ديريكتومون في لي زيكزامان كاين اللي كيشوف ديك 60% وكيمشي كيحسب راه البروفيزيون 60%. لا، حاول انك تفهم لا فراز شنو قالت لك هنا. قال لك غادي كنعتقدوا او لا كنظنوا غادي يرد لينا 60% ديال لي كريونس. يعني البروفيزيون شحال؟ يعني 40%. كنظن انه الفكره مفهومه. بالنسبه لحسين، يعني الكليون حسين، قالوا لنا يعني لي زوبسيرفاسيون اللي داروا عليه انه انسولفابل، يعني واحد الكليون اللي ما قادرش انه يرد لنا فلوسنا، يعني صافي ما غادي يرد لنا والو، ديك 16000 اللي كنسالوه يعني مشات. اذا هنايا شرحت لكم فقط لا سيتوياسيون دي كريونس، يعني ملي كيعطيوك واحد الطابلو بهذا الشكل هذا، يعني كيفاش انك كتقراه وتفهمه وتعرف كل حاجه شنو هو المعنى ديالها، لانه هذه هي لا باز ديالك. يعني هنايا منين غادي تاخذ لي زانفورماسيون ديالك وغادي تخدم ليكزيرسيس. دونك دابا غادي ندوزو ونشوفو ترافاي افير. دونك السؤال الاول قالوا لنا باسي لي زيكريتور نيسيسير او جورنال دو لونتربريز المقاول au 31 12 ان. دونك اول ايتاب او لا السؤال الاول هو يعني نديرو لونغوجيسترومون في الجورنال ديالنا بالنسبه لو 31 12 ان. السؤال الثاني هو باسي لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون au 31 12 ان بلس 1. اذا بالنسبه للسؤال الاول اللي قالوا لنا يعني غادي نديرو لونغوجيسترومون ديال لي زوبيراسيون في الجورنال بالنسبه لو 31 12 ان. بالنسبه للكليون غادي يكون عندنا ثلاثه فقط، غيكون عندنا كمال ورشيد ومراد. علاش اختارينا كمال ورشيد ومراد وما خديناش حمزه وحسين؟ لانه في لو 31 12 ان، لانه في لا كيستيون الاولى قالت لنا فقط بالنسبه لو 31 12 ان، هادو هما بوحدهم اللي عندهم اللي عليهم لا بروفيزيون. اما بالنسبه لحمزه وحسين فما عليهمش واحد البروفيزيون. دونك هادشي علاش خدينا هاد الثلاثه فقط. من بعد غادي نديرو كريونس تي تي سي اللي غادي تكون 12000 بالنسبه لكمال، رشيد 15000 ومراد 18000 كما عندنا هنايا في الطابلو. ومن بعد غادي نحسبوا الكريونس اور تاكس. وكيفاش كنحسبوا الكريونس اور تاكس؟ غادي نديروا بالنسبه لكمال 12000 مقسومه على 1.20 اللي كتساوي 10000 درهم. وبالنسبه لرشيد غادي تكون عندنا هي 12500 وبالنسبه لمراد 15000. وبالنسبه لو طون دو ديبريسياسيون فغادي نجيبوه من خلال البروفيزيون اللي عندنا هنايا 30%، 40%، 20%. هادو هما لي طون اللي خديناهم من هاد البلاصه هادي. ومن بعد غادي نحسبوا البروفيزيون ديالنا. وكيفاش قلنا القاعده ديال البروفيزيون بالنسبه لي كليون كيفاش كنحسبوها؟ البروفيزيون كتساوي الكريونس تي تي سي مقسومه في 1.20 مضروبه في لو طون دو ديبريسياسيون. اذا اللي غادي تعطينا يعني هي لا بيرت بروبابل. اذا بالنسبه لكمال غادي نديرو 12000 درهم مقسومه في 1.20 مضروبه في 30% اللي كتساوي 3000 درهم. وبالنسبه لرشيد 5000 درهم هي بيرت بروبابل، وبالنسبه لمراد 3000 درهم. اذا توتال ديال بيرت بروبابل ديالي بالنسبه لهاد لي كليون في لو 31 12 ان هي 11000 درهم. اذا بالنسبه لونغيسترومون كونطابل شنو غادي ندير؟ غادي ندير لا كونستاتاسيون ديال هاد البروفيزيون اللي القيمه ديالها 11000 درهم كما حسبتها. دونك في الجورنال غادي ندير لو 31 12 ان. بالنسبه للكريدي غادي ندير بروفيزيون بور دي بريسياسيون دي كليون اي كونت راتاشي بالنيميرو دو كونت 39 42 وبالمونطون ديال 11000 درهم كما حسبناه. وبالنسبه للدي بي غادي نديرو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون بالنيميرو دو كونت 61 964 بالمونطون ديال 11000. وفي اللي بيلي غادي نديرو كونستاتاسيون دو لا بروفيزيون. دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني او الشق الثاني اللي هما لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون او 31 12 ان بلس 1. اولا خاصنا نديرو الرياجستمون دي بروفيزيون، يعني الريكلاسمون ديال لي نوفو كليون دو تو
ونحسبوا يعني لي بيرت اللي هما ديفينيتيف، يعني بحال عندنا واحد الكليون اللي هو انسولفابل، يعني ما بقاش غادي يرد لينا فلوسنا. دونك غادي خصنا نحسبوا ديك لا بيرت اللي هي ديفينيتيف، يعني صافي تاكدنا ما بقاتش، ماشي مجرد اننا كنظنوا انه غادي نفقدوا، ولكن صافي تاكدنا باللي ولات بيرت ديفينيتيف. اذا كنديروا واحد ليطاب اللي هي مهمه، اننا كنقارنوا ما بين نوفيل بروفيزيون و لونسيان بروفيزيون. كنديروا نوفيل بروفيزيون ناقص انسيان بروفيزيون الى عطاتنا بلس، يعني عطاتنا واحد القيمه اللي هي موجبه، فهنايا كنقولوا انه عندنا دوتاسيون. وإلا كان عندنا نوفيل بروفيزيون ناقص لونسيان بروفيزيون عطاتنا واحد القيمه اللي هي سالبه، هنا كنقولوا انه عندنا ريبريز. إذا بالنسبة ليطا دي كريونس أو 31 12 ان بلس 1 غادي تكون على هذا الشكل، يعني غادي نخدموا بواحد الطابلو اللي غادي يسهل علينا مجموعة ديال لي كالكول. أولا غادي نكتبوا لي كليون ديالنا كما عندنا، من بعد غادي نديروا لي كريونس تي تي سي، ابري غيكون عندنا ريغلومون اون ان بلس 1، من بعد غادي نحسبوا السولد اور تاكس، وكذلك غادي نديروا نوفيل بروفيزيون شحال البروفيزيون ديال كل كليون، وغادي نكتبوا لونسيان بروفيزيون او البيرت اور تاكس، وغادي نديروا الرياجستمون اللي غادي نحسبوه سواء غيكون عندنا دوتاسيون او لا ريبريز. دونك بالنسبه لي كليون عندنا كمال، رشيد، مراد، حمزه وحسين. بالنسبه لي كريونس تي تي سي فكنجيبوهم من الطابلو من هنايا، يعني بشكل عادي هادو هما لي كريونس تي تي سي. ريغلومون اون ان بلس 1، هادو منين جبناهم؟ ريغلومون اون ان بلس 1 هما هادو، ريغلومون اون ان بلس 1 6000 درهم، 7500، 10000 درهم هما هادو. وبالنسبه للسولد اور تاكس غادي نحسبوه، غيكون بالنسبه للكليون كمال غيكون هو 12000 درهم ناقص 6000 درهم، لأنه كان سالوه 12000 درهم وخلصنا 6000 درهم، ونقسموها على 1.20 اللي كتعطينا 5000 درهم، لأنه هنايا السولد خاص يكون أوغ تاكس. إذا بالنسبة لكمال 5000 درهم، وبالنسبة لرشيد 15000 درهم ناقص 7500 درهم مقسوم على 1.2 اللي كتساوي 6250، وبهكا غادي نحسبوا لي كليون ديالنا مراد وحمزة وحسين. بالنسبة لنوفيل بروفيزيون كيفاش كنحسبوها؟ نوفيل بروفيزيون كتساوي سولد أوغ تاكس مضروبة في لو طون دو بيرت بروبابل. هذه قاعدة مهمة أنكم يعني تعقلوا عليها. نوفيل بروفيزيون كتساوي سولد أوغ تاكس مضروبة في لو طون دو بيرت بروبابل. إذا بالنسبة للكمال قالوا لينا في لي زوبسيرفاسيون بورتي لا بروفيزيون ا 80%. إذا لا نوفيل بروفيزيون اشنو غادي تكون؟ غادي تكون هي 5000 درهم مضروبة في 80% اللي كتساوي 4000 درهم. هاد 5000 درهم من جبنا هي السولد أوغ تاكس، 80% هي هادي 80% اللي كتعطينا 4000 درهم. بالنسبة لرشيد قالوا لينا غاموني لا بروفيزيون ا 20% دي سولد. إذا لا نوفيل بروفيزيون اش غتساوي؟ غتساوي 6250 مضروبة في 20% اللي كتساوي 1250. وبالنسبة للمراد قالوا لينا بوغ سولد، يعني كما قلت لكم داك الكليون اللي كتقول ليه اللي كتسالو 4000 ريال وكيرد لك 50 درهم وكتقول ليه صافي غبر عليا وجهك. دونك هاد مراد هذا من هاد الصيف. دونك مراد كنا كنسالوه 18000 درهم ورد لينا 10000 درهم وصافي، يعني بوغ سولد. دونك لا نوفيل بروفيزيون غادي تكون هي صفر. بالنسبة لحمزة يعني الكليون حمزة on pense récupérer 60% de la créance. إذا البروفيزيون غادي تكون هي 11000 درهم و 667 اللي هي هذه السولد مضروبة في 40%. وهنايا فاش قلت لكم خاصكم تنتبهوا، هنا قلنا ممكن يرد لينا 60%، يعني البروفيزيون هي 40% اللي كتساوي 4667. هذه هي لا نوفيل بروفيزيون. وبالنسبه لحسين قالوا لنا انسولفابل، يعني واحد الكليون اللي وقع ليه مشكل معين ما بقاتش عنده القدره انه يرد لينا فلوسنا. دونك لا نوفيل بروفيزيون ما غاديش تكون عندنا اللي هي القيمه ديالها صفر.
وبالنسبه لونسيان بروفيزيون بالنسبه لي كليون ديالنا فكانوا عندنا لونسيان بروفيزيون راه حسبناهم من قبل يعني في الكيسيون الاولاني فاش حسبناهم بالنسبه لكمال 3000 درهم، رشيد 5000 درهم، ومراد 3000 درهم. وبالنسبه لحمزه وحسين فما كانش عندهم هما لونسيان بروفيزيون، يعني في لو 31 12 ان ما كانش عندهم البروفيزيون. هادشي علاش هنايا ما درناش ليهم لا بروفيزيون. ودابا غادي نشوفوا البيرت اور تاكس. بالنسبه البيرت اور تاكس عندنا جوج ديال لي كليون اللي تاكدنا ما غاديش يردوا لينا دوك الفلوس اللي كنسالوهم ولا داك الباقي اللي باقي عندهم. بالنسبه لمراد فلي زوبسيرفاسيون اللي عندنا في لو 31 12 ان بلس 1 قالوا لينا بور سولد. وبالنسبه لحسين انسولفابل. دونك هادو هما اللي غادي تكون عندنا واحد لا بيرت. اذا مراد كنا كنسالوه 6667، اذا لا بيرت غادي تكون هي 6667. وبالنسبه لحسين كذلك لا بيرت ديفينيتيف هي 13333. دونك هنايا دابا غادي نرجعوا اولا غادي ندوزو ليطاب ديال الرياجستمون. قلنا الا كان عندنا لا نوفيل بروفيزيون نقصنا منها لونسيان بروفيزيون وعطاتنا واحد المونطون اللي هو كبر من الصفر يعني ايجابي كنقولوا انه عندنا دوتاسيون. وإلا درنا لا نوفيل بروفيزيون ناقص لونسيان بروفيزيون وكان عندنا سالب كنقولوا باللي عندنا ريبريز. اذا بالنسبه للكمال عندنا نوفيل بروفيزيون 4000 درهم ولونسيان بروفيزيون 3000 درهم. اذا عندنا زائد 10000 درهم اللي هي دوتاسيون. وبالنسبه لرشيد غادي تكون عندنا 1250 ناقص 5000 درهم اللي كتعطينا ناقص 3750. اذا ريبريز. بالنسبه لمراد غيكون عندنا صفر في لا نوفيل بروفيزيون ناقص 3000 درهم ديال لونسيان بروفيزيون اللي كتساوي ناقص 3000 درهم. اذا عندنا ريبريز ديال 3000 درهم. وبالنسبه للكليون حمزه عندنا نوفيل بروفيزيون 4667 ولونسيان بروفيزيون عندنا صفر. اذا غيكون عندنا 4667 ناقص صفر اللي كتساوي زائد 4667. اذا غيكون عندنا دوتاسيون. وبالنسبه للكليون حسين كنلاحظوا ما عندناش لا نوفيل بروفيزيون وما عندناش لونسيان بروفيزيون. اذا هنايا في هذه الحاله هذه ما عندناش لا دوتاسيون لا ريبريز. اذا هادو يعني دابا كملنا ليطا دي كريونس او 31 12 ان بلس 1. دابا غادي ندوزو لونجسترومون كونطابل بالنسبه لكل كليون. اذا بالنسبه للكليون كمال il s'agit d'une augmentation de la provision ou une dotation. اذا شنو غادي نديرو بالنسبه لونجسترومون كونطابل؟ غادي نديرو في لو 31 12 ان بلس 1. بالنسبه للكريدي غادي نديرو بروفيزيون بور دي بريسياسيون دي كليون اي كونت راتاشي بالنيميرو دو كونت 39 42 وبالمونطون ديال 1000 درهم. وفي الديبي غادي نديرو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور دي بريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون بالنيميرو دو كونت 61 964 وبالمونطون ديال 1000 درهم. وفي الليبيلي غادي نديرو سويفون ليطا دي كريونس. هذا بالنسبه للكليون كمال. بالنسبه للكليون رشيد عندنا واحد ديمينيسيون دو لا بروفيزيون اولا غادي كنقولوا عندنا ريبريز. اذا لونجسترومون كونطابل ديالو غيكون على هذا الشكل بالنسبه للكريدي ريبريز سور بروفيزيون بور دي بريسياسيون دو لاكتيف سيركولون بالنيميرو دو كونت 71 96 وبالمونطون ديال 3750. وفي الديبي غادي نديرو بروفيزيون بور دي بريسياسيون دي كليون اي كونت راتاشي بالنيميرو دو كونت 39 42 وبالمونطون ديال 3750. وفي الليبيلي سويفون ليطا دي كريونز. اما بالنسبه للكليون مراد فعندنا فيه واحد الحاله اللي هي بيرت ديفينيتيف ديال لي كريونز دو تو. اذا بالنسبه لونجسترومون كونطابل ديالو في الديبي غادي نديرو perte sur créance et recovrable من numéro de compte 61 82 وبالمونطون ديال 6667. وغادي نديرو كذلك مهم انه نديرو ايطا تي فيا فاكتوري بالنيميرو دو كونت 44 55
بالقيمة ديال 1333.40. وفي الكريدي غادي نديرو كليون دو تو او ليتيجيو بالنيميرو دو كونط 34 وبالمونطون ديال 8000 درهم فاصلة 40. وفي الليبيلي غادي نديرو سويفون ايتا دي كريونس. وغادي نديرو ليكريتور الثانية بالنسبة للغبريز اللي عندنا. بالنسبة الكريدي غادي نديرو reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant بالنيميرو دو كونط 7196 وبالمونطون ديال 3000 درهم. وفي الديبي غادي نديرو provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés بالمونطون ديال 3000 درهم. وفي الليبيلي غادي نديرو suivant état des créances. هذا بالنسبة للكليون مراد. دابا غادي نشوفو بالنسبة للكليون حمزة. بالنسبة للكليون حمزة il s'agit d'un nouveau client de te. إذن بالنسبة للإكريتور اللي متعلقة بالكليون حمزة، بالنسبة للديبي غادي نديرو كليون دو تو أو ليتيجيو بالنيميرو دو كونط 34 وبالمونطون ديال 14000 درهم. وبالنسبة للكريدي غادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونط 34 بالمونطون ديال 14000 درهم. وفي الليبيلي غادي نديرو سويفون ايتا دي كريونس. وغادي نزيدو ليكريتور الثانيه باش نديرو لونغوجيسترومون ديال لا دوتاسيون اللي عندنا. اذا بالنسبه للكريدي غيكون عندنا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونط راتاشي بالمونطون ديال 4667 كيما عندنا في الطابلو. وفي الديبي غادي نديرو دوتاسيون ديكسبلواتاسيون او بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كريونس دو لاكتيف سيركولون بالمونطون ديال 4667 وبالنيميرو دو كونط 61964. وفي الليبيلي كنديرو دائما سويفون ايتا دي كريونس. بالنسبه للكليون حسين il s'agit d'une perte définitive sur une créance ordinaire. إذا عندنا لا بيرت هي 13333 لكن نردو البال أنها أوختاكس. إذا بالنسبة للانغوجيسترومون كونطابل غادي يكون على هذا الشكل. بالنسبة للديبي غادي نديرو كريونس دوفوني اي ريكوفرابل بالنيميرو دو كونط 6585 بالمونطون ديال 13333.33. وما ننساوش إيطا تيفيا فاكتوري بالنيميرو دو كونط 4455 اللي المونطون ديالها هو 2666.67. وفي الكريدي غادي نديرو كليون بالنيميرو دو كونط 34 وبالمونطون ديال 16000 درهم. وفي الليبيلي غادي نديرو سويفون ايطا دي كريونس. اذا بهكا غادي نكونوا تعرفنا على جميع الحالات اللي كيكون عندنا بالنسبه للكليون ديالنا. راهم ماشي ما صعابش، يعني الى جاك هاد الامور هادو صعاب حاول تعاود الفيديو مره ثانيه وتخدم دي زيكزيرسيس. وإلا كان عندك اي سؤال في هاد الامور هادو فمرحبا خلي لي يعني الكيستيون ديالك سواء في الجروب فيسبوك او لا في يعني تحت لا ديسكريبسيون في لاشين او لا في الموقع وغادي نجاوبك ان شاء الله. شكرا لكم والله يوفقكم. وفي الفيديو الماجي ان شاء الله غادي نشوفوا البروفيزيون بور ديبريسياسيون دي تي في بي. شكرا لكم.